الطاجن ده. شوف ازاي ترجعه كده جديد. ده بقاله عندي سنتين 3 4 مش فاكر بالظبط. شايف عامل ازاي؟ ده من ايه بقى جديد تاني اهو. ازاي الحكايه دي بعملها ازاي؟ الحكايه دي عملتها لما كان الحمام عندي تعبان. انا عندي برميل كبير بملاه ميه، او عندك اي جردل زي كده، تحط فيه ميه وعليه غطا او غطيين من الكلور على حسب حجم الجردل او البرميل اللي هتحط عليه. يعني ده مثلا حط له 3 غطيان او 4 غطيان مع الميه، وتملى ميه، وتجيب اللي هي الطواجن اللي مش نظيفه او الزغيل تعبانه عامله فيها اسهالات، وتحطه في الميه وتبيته. تحط الميه وتبيته لتاني يوم، وما تنساش تغطي ده عشان الحمام ما يشربش ميه بكلور. تمام؟ او ابعده بعيد عن الحمام عشان الحمام